Alors, salam alaikum les gars, les filles, ça va, نتوما مزيانين كلشي مزيان دونك توحشناكم وان شاء الله نشوفكم في احسن حال. نتمنى تكونوا متبعين القواعد اللي عاطينا وجالسين في ديوركم وما تكونوش من هذوك لا يسطروا بهذا المصطلح اللي كيخرجوا في هذا الوقت هذا. الله يهديهم. دونك حنا نحاولوا نقدوا راسنا ونقدوا هادشي اللي كاين وما يكون غير خير. دونك on va essayer de faire le troisième TP ديالنا troisième TP. المهم كنظن انكم شفتوا les deux premières vidéos et aussi كنعلمكم بانه غادي يكون un petit examen في هاد الايامات اللي جايين غادي يكون un examen اللي غادي نصيفط لكم sous forme je vais vous dire après la forme اللي غادي نصيفط لكم comme ça غادي تكون la surprise اي غادي نشوف باش نعرف شكون اللي متبع معايا شكون اللي ما غاديش معايا حيت كاين تفاعل ماشي ما كاينش مي ما تنشوفش كلشي خدام مازال كيبانوا لي كيلكو زيليمون ناعسين دونك جيمغي بيان افوار لو روتور نتاع كلشي. جالسين في الدار عندكم الوقت كلشي كاين تنظن بان حتى شي واحد فيكم ما مشغول شي شغل اللي ما يخليش انه يخدم لي تي بي ديالو دونك كنتمنى عافاك نسمع منكم كلكم اون ريبونس. دونك غادي نبداو لو تي بي ديالنا اللي تري سامبل غادي نحاولوا نكملوا على داكشي اللي درنا في لو بروميي تي بي. لو بروميي تي بي شفنا ان بتي بو لي باز ديال افتر افكت. لو دوزيام عاودنا كملنا ان بتي بو بلي باز مي بدنا افونسينا. دابا لو تروازيام غادي نحاولوا نخدموا غير على لو تكست سا مارش نخدموا غير على لو تكست باش نبراتيكيو لي دي ديالنا اللي تري سامبل. غادي نمانيبيوليو ان بتي بو لو تكست بويسكو نتوما بالنسبه للمونتاج وداكشي كتحتاجوا بزاف لو تكست عاد غادي ندوزو لدوطخ تكنيك. دونك جو في كريي une nouvelle composition بحال ديما غادي نجي لهنا كليك droit nouvelle composition ça marche. Donc nouvelle composition une fois درنا هاد la nouvelle composition غادي نهزلو لي ريغلاج اللي بغينا. دابا هنا غادي ندير انا tp3 سلاش intro after effect comme ça نبقى عاقلت انا على شنو كندير. اي ici كما قلت لكم غادي نعزلو 720 25 720 25 كنخدموا غير على اتش دي كلنا باش نكونوا كلنا في لو ميم فورما. مي اللي بغى يخدم على فول اتش دي اللي هي 1080 25 صافاش اتش دي تي في 1080 25 انا غادي نخدم غير على اتش دي. اكسلون دونك دابا اون فوا وصلنا لهاد المرحله هادي ما نساوش اون توش با ا سا باسكو اون فوا كنديرو هادي كتريغل لينا هادشي كله بوحدها كيبقى لينا غير لو طون نديروه. انا غادي نخدم على 10 سكوند الله يجعل البركه 10 بلوتو arrière-plan noir et je fais OK. Très bien. On a créé l'espace de travail d'Iana. Donc, à l'espace de travail, ben, je peux zoomer ou dézoomer qui m'a cliqué comme la première fois. C'est avec Alt ou رويدة الوسطانية ديال لا سوري. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش لا سوري عندكم هنايا هادي باش كتحكموا في لو زوم اللي بغيتو نتوما. اي فيت ولا اجوستي هاد الفوقانية هي اللي كتسونطري كلشي كيولي كتبان ليكرون كامله. انا كنخدم بالت بلس الوسطانية ديال لا سوري كوم سا كنخدم بخاطري. Donc, c'est quoi le but aujourd'hui? Donc, le but ديالنا tout simplement هو اننا انيميو لو تكست بواحد الطريقه ان بتي بو فنيه اللي تخلينا اننا نولفوا نخدموا بلي زوبسيون ديالنا. دونك غادي نحاولوا نخدموا واحد لو تي بي تري سامبل كنستعملو ديما هنا اللي هو هاي ماي نيم از يوسف بطريقه مزيانه بيان سور كل واحد يكتب السميه ديالو. غادي ناخذ انا لو تكست ديالي اي جو في اكرير لو هاي هو الاول دونك اش اي ماجيسكول هاي. دونك هنا ما كيبانوش باسكو ها هو شتي لا كولور ديالو انا كندير لك بحال هنا غادي نرد ابيض نتوما بيتيت بيان تخرج لكم ابيض من البدو. ثاني حاجه لا طاي ديالو ما عجبانيش توجور من هنا في كاركتير بيان سور اللي ما لقاش اوبس مزيان نينطرالينا هادشي باسكو درت دوبل كليك. الا درتو دوبل كليك راه كديروا بلان اكرون اون اوبسيون. مي قلت لكم اللي ما لقاش هاد كاركتير هنايا كيجي الويندوز وكيمشي يقلب على لا فونيتر كاركتير. كلكو فيرسيون راه خصو يقلب على واحد لا فونيتر سميتها تكست عاد في وسط منها كيلقى كاركتير. حنا عندنا كاركتير ديريكتومون هنايا. غادي نجي هنايا اي جو في زومي مقياس اللي يعجبني جونغ نزيد كبره بحال هكا. انا عجباني هذا هاي بحال هكا كنبقى مورك وكنجبد اليمين اليسار باش نكبر ونصغر. ثاني حاجه لا بوليس انا ديما عزيزه عليا اريال دونك جو لا ليس باغ كونطخ غادي ندير فيها هنايا بلاك باش تكون شي شويه غليظه بحال هكا. اي جو ريفيان ا لوتي دو سيليكسيون ديالي وغادي نحط هاد هاي في البلاصه اللي بغيت. دونك انا بغيتها ا بو بري ايسي سا مارش. ما نساوش لو بوين دونكراج كيما قلنا في لي تي بي اللي فاتوا كنكليكي على الكالك ديالي من هنا ان سول كليك كنبقى مورك على كونترول او كوموند وكندير دوبل كليك على لو تي بوين دونكراج كوم سا كيتسونطرا. ها هو تسونطرا الدرس ديالي هنايا. غادي نرجع
لا فلاش. اكسلون. دونك دابا صاوبت هاي ديالي غادي نانيميها. جو كليك سور هاي. كيما قلت لكم لا ديرنيير فوا انا ديما عزيز عليا نبدا لانيماسيون من واحد، ما كنبغيش نبدا من زيرو باش كيكون واحد البتيت سكوند فين حنا لي مونتور كنقدروا نديروا فيها فوندو او نقطعوا او نجبدوا او نديروا نابورت كوا. دونك انا نبدا من 1 سكوند لانيماسيون ديالي. دونك الا عقلتو لي زوبسيون ديال لانيماسيون راهم كنا كتبناهم ديك المره، غادي نحاول نكتبهم ونخليهم هنا حداكم كوم سا تصوروهم. دونك قلنا بي نصغر شويه مي سي لا ديرنيير فوا اللي غادي نكتبهم، عافاك نبغيكم نتوما تكونوا مقيدينهم. est égal à position. Ça marche. S est égal à échelle. Échelle la size. R est égal à rotation. Et T est égal à opacité. ما تكتبوهمش نتوما كتبوهم في شي دفتر ولا في نابورت كوا. انا غادي نسيليكسيوني هادشي كامل، غنرجع للباراغراف وغادي ندير لهم الينيي على اليسار غير باش يبقاو هكا كيبانو مزيان. نرجع للكاركتير غادي نصغرهم مزيان، غنقاربهم بهذا اللي هنايا وغادي نجي لهنا وغادي نحطهم ايسي. سا مارش غير باش يبانو لكم. وغادي ننزل هاد الكالكوالت ثاني بويسكو ما غاديش نستعملو، وغادي ندير له قفل باش ما يتقاش، باش يبقى ديما هنايا لاصق. فوالا كوم سا il est bien. Ça marche. دونك غادي نرجع لهاي. دونك بغيت نانيميها دابا في 1 سكوند. قلنا نوقف 1 سكوند، نكليكي على هاي ونكليكي على بي بور بوزيسيون. انا بغيت نانيمي غير لا بي بور بوزيسيون. سا مارش. دونك هاد الاولى غادي نبداوها غير ببي، ماشي غير ببي، غادي ندير بي وغادي ندير حتى باش نزيد دابا معلومه واحده اخرى. منين درنا بي خرجت بوزيسيون، دابا بغيت حتى اوباسيتي اللي هي تي. الا درت تي كتمشي بي. الا بغيت نزيد معلومه على معلومه بحال دابا كندير بي كتجي بوزيسيون. الا بغيت نزيد وحده شيفت تي. سا مارش. كوم سا كتزاد لي معلومه ثانيه. في 1 سكوند غادي ناكتيفيهم بجوج وغادي نقول لهم بان بغيت البوزيسيون انا اكتيفيتهم ياك، بغيت البوزيسيون تكون شي شويه كاحزه لهذا القنت هذا، ولوباسيتي تكون 0%. فوالا دونك في البدايه قلت لك كوني كاحزه شي شويه و 0%، وغادي نزيد غير بواحد النصف ثانيه وغادي نقول لها ولي 100% ودخلي شي شويه لبلاصتك. فوالا دونك لانيماسيون ديالي دابا ساهله. نرجع ل 0 سكوند درنا لها بحال هكا. فوالا تري بيان جات من الخوا. دونك اهم حاجه عندنا في لانيماسيون هي انها خصها تانيما بحال اللي كتقرا. يعني ما خصنيش ندير هنايا 7 ثواني في كل حاجه ولا ثانيه ولا جوج. يعني ما خصهاش تكتب هاي 2 ثواني ماي جوج، لا خصها تكتب هاي ماي نيم از يوسف ولا هاي ماي نيم از يوسف بالزربه. يعني انا بالنسبه لي هاد النصف الثانيه راه مازال ثقيله. نسيليكسيوني هادو بجوج ونزيد نزيرها شويه ونشوف. هاي تري بيان سوبر. دونك اون فوا خرجت هاي هنا فين سالت هاي ياك ايسي سالت هاي، غنزيد قدامها بواحد جوج ولا ثلاثه ديال الضريبات. كليكي في الخوا ونكتب دابا الحرف الثاني ديالي ولا لو مو الثاني ديالي. هاد المره ماي. تري بيان. غنسيليكسيوني هاد ماي، غادي نزومي على القياس اللي بان ليا زوين. انا بغيتها تقريبا يعني قد هكا، غادي نحركها بغيتها تكون هنايا. فوالا تري بيان. دونك هاي ماي. اللي زوين فهاد الكتابه انا كتعجبني هاد اريال بلاك هي انها كتستاكا، كتجي بحال البني، بحال كلشي مربع، كلشي يمكننا نصاوبوا بها شي حاجه الا عجبتنا. دونك هاي ماي. دونك انا عجبتني ماي هنا. نرجع لوتي سيليكسيون. هاد لوتي سيليكسيون راه راكورسي ديالو هو في. الا بغيتو تبقاو تمشيو ليه في الزربه. بوان دونكراج هاد المره ما بغيتوش يكون في السونتر، بغيتو يكون هنايا. دونك غادي نمشي نهز لوتي بوان دونكراج وغادي نهز هاد النقيطه هادي ونبقى مورك على كونترول ونبلاصيها هنا باش تبلاصا. شفتوها ديما لا سوري عاد كونترول ونرجع لوتي سيليكسيون. علاش بلاصيتها تما؟ دابا اي حاجه ترانسفورميتها ديما هذيك البلاصه كتبقى بحال شي مسمار مفيكسيا. يعني نكبر نصغر ندير غوطاسيون ديما هذيك هي البلاصه كتبقى مفيكسيا. كونترول زد. دونك دابا غادي نانيمي كما قلنا. هاي بدات هنا سالات هنا، موراها بشويه بغينا دابا ماي. غادي نقولوا بان بغينا بي بور بوزيسيون، شيفت اس
pour échelle, shift T pour opacité. بغيت position, échelle et opacité. غادي نخدم عليهم بثلاثه بهم. Ça marche. دونك شنو غادي نقول لهم؟ انا اكتيفيهم بثلاثه. غنقول لهم بان في البدو بغيت هذه تكون داخله هنا صغيره بحال هكا وما كتبانش 0%. يعني في البدو باش من هنا ما تكونش كتبان. شو دونك هنايا قلنا لها في البدو تكون داخله في وسط الاي صغيره معوسه، فهمتوها؟ معستها وما كتبانش، وبغيتها موراها بواحد شويه جونغ تقريبا نفس القياس عيني ميزاني اللي درت ما بين هادو وهادي نديرها حتى هنايا. هنايا هكا. هنايا بغيتها تكون خرجات ولات كتبان، و غادي نكبرها شويه اكثر من القياس. دونك الا كان هذا هو القياس ديالها، باش تعرفوا القياس الاصلي خصها تكون 100%. هو 100% هنا. شوفوا معايا تما فاش كنحرك. دونك 100% هو القياس الاصلي ديالها. انا ماشي شغلي في القياس الاصلي، هي 100%. انا بغيتها هنا تكون شويه كبر من القياس ونزيد واحد النغيزه لقدام عاد نردها 100%. تري بيان. باش تعطينا هاد ليفي هذا، دونك عندنا هاي ماي شو كتخرج وعاد تدخل، كتخرج تكبر وعاد تدخل باش كتعطينا هاد لو غوبون. تري بيان. اون فوا سالات ماي هنايا، دابا ندوز للنايم. غنزيدي شويه جونغ بحال دابا هنا في جوج، وغادي نكليكي في الخوا نهز لوتي تكست وندير نايم. دابا هانتوما بديتو كتفهموني. نايم. هاد نايم غادي نعزل البلاصه ديالها جونغ انا بغيتها تكون محطوطه هنايا تحت من هادي. غادي نشدها من هنا شيفت ونكبر، او من هنا الا بغيتو نتوما عينكم ميزانكم. غادي نحاول نخدم بلي فلاش د الكلافي ديالي الاسهم باش نبلاصي البلاصه اللي عجبتني جونغ بحال هكا. فوالا جونغ انا عجبتني بحال هكا. نايم جات زوينه هنايا. دونك هاي ماي نايم حتى هي نديرو لها شي طريقه باش تدخل بشي طريقه زوينه. غنهز لوتي بوين دونكاج. هاد المره هاد النقيطه هادي غنبقى مورك على شيفت بلوتو على كونترول ولا كوموند، بغيتها تحط هنايا فهاد الشوكه هادي ديالها. اي غادي نانيميوها. غنكليكي على نايم كما قلنا هنا سالات. هنا غادي نبداو لانيماسيون ديالنا. بغيتها سيدي تانيما هاد المره على ار اللي هي اوباسيتي، وشيفت تي اللي هي اوباسيتي. ربي ار اللي هي روتاسيون، شيفت تي اللي هي اوباسيتي. شنو غادي نقول ليها؟ غنأكتيفيهم بجوج. غادي نقول ليها في البدو من هنا من هاد زائد 0 درجه غنقص لنا شويه. بغيت نايم تكون عوجه شويه هكا الفوق وما كتبانش 0% في لوباسيتي. غنزيد غير شويه، غنرد لوباسيتي 100%. ça marche. و هادي اللي هنايا اللي ردينا فيها 15 درجه غادي ننزلها شويه اكثر لتحت بحال هكا جونغ واحد 7 درجات، ونزيد واحد شويه في لانيماسيون ديالي. هاد نردها صفر باش تقاد 0 اونطري. فوالا باش تعطينا واحد لو بتي روبون حتى هي تجي بحال هكا. هاي ماي نايم. شا نديرو ايز دابا. الا سالت نايم هنايا نحاولو نزربو. غادي نزيد غير شويه ونبداو جونغ ايز هنا. كليكي على تي، كليكي في خوا ايز، دوبل كليك على هاد ايز. بغيتها سيدي تكون كبيره شي شويه. ايز هادي بحال هكا. لوتي د سيليكسيون نازل فين بغيتها تحط جونغ ايسي. مزيان هنا. نزيد نكبرها شويه. فوالا نقدر كاع نبدل ليها لا كولور ديالها لورانج. فوالا نديروش هاد المره لورانج، نديرو هكا بلو سيان. تري بيان. دونك هاي ماي نيم از. هاد المره بغيت البوان دونكاج ديالي يكون الوسط، دونك كنكليكي على از، كنبقى مورك على كونترول دوبل كليك على لوتي بوان دونكاج كتمشي للسونتر. كنرجع للوتي د سيليكسيون وغادي انيميوها دابا. قلنا هنا سالينا نبداو هنا شويه. كليكي على از. بغيتها سيدي اس بور ايشيل، شيفت تي بور اوباسيتي. غادي انيمي على ايشيل اي اوباسيتي. دونك هادي لا طاي ديالها 100%. غنأكتيفيهم بجوج، وغادي ندير بان بغيت لا طاي ديالها غادي نكليكي ونجرها. بغيتها تكون كبيره بزاف جونغ انا 1000 واحد 2000 نقولوا كاع حتى 2500 ولا 3000 بحال هكا. تكون كبيره بزاف وما كتبانش. 100% تكون 0%. ça marche. دونك 100% تكون 0%. وهادي خصها تكون شي شويه خفيفه. دونك غير شي شويه جونغ غير حد هنايا. غنرد لوباسيتي 100%، وهنا في لا طاي كليك واحد ونكتب 100 نردها 100 اونطري. فوالا نشوف دابا كي درت غادي تبان بحال لانيماسيون ديال شي طومبون. شوف بحال شي ديك الطامبون.
باق سوبر. اون فوا سالينا هاد ايز هادي دابا بقات لينا غير السميه ديالنا يوسف ولا شي حاجه. دونك غادي نحاولوا نديروها بشي طريقه سهله. اوكي نحاولوا نديروها بشي طريقه سهله. دونك فاش جات ايز هنايا غادي نمشي حتى ل 3 سكوند بحال دابا عاد نكتب يوسف. غادي ندير هكا غادي نكتب يوسف دبر كليك عليها ندير شي كولور اخر جونغ بويسكو درنا البلو غندير شي بلو لون اخر ولا بلوتو شي لون شويه عاطلين بحال هكا اللي يجي مع البلو. البلو كيجي مع جينيرالمون لورانج. بيان غادي نرجع لوتي سيليكسيون غادي نبلاصي يوسف هنا غادي نصغرها باش نبقاو ديما في ديك الفكره نتاعنا كلشي على شكل مربع بحال هكا. انا عجبتني تكون هنايا اكسلون. لوتي بوين دونكراج غادي نسونطريوه سي ميو اننا نسونطريوه. دونك غادي نبقاو موركين لا كونترول دوبل كليك على اوتي بوين دونكراج كوم سا يتسونطرا. اي لا كولور ديرونجاتني شي شويه في عيني الصراحه. جو شيرش اون ميور كولور. فوالا هذا جا مع زوين. تري بيان. دونك اون فوا درنا البوان دونكراج الوسط غادي نرجع لوتي سيليكسيون ديالي غير نديرو لا ديرنيير انيماسيون جونغ يوسف تبان بشويه عليها. سيتادير غادي ندير لها جونغ غير اوباسيتي تي شيفت اس بوغ ايشيل. ça marche ناكتيفيهم بجوج وغادي نقول ليها بان بغيت ليشيل تكون شويه صغيره بحال هكا ولوباسيتي 0% و نديرو نصف ثانيه حنا كاع بحال هكا نصف ثانيه عاد تولي لوباسيتي 100% وهاد يوسف تكون كبرات لا طاي ديالها جونغ نديروها كبرات شويه اكثر من القياس ونزيد غير واحد شويه وعاد نقصها باش تحط هنا. تري بيان. اي فوالا لانيماسيون ديالنا. سوبر زوينه. غادي شويه نبعدها باش تجي صغيره شوف. سوبر تري بيان. اون فوا سالينا بقات لينا لا ديرنيير شوز شنو هي نغروبيو هادشي كامل باش نقدروا نحركوه فين بغينا. يعني غادي نسد هاد لي زوبسيون كلهم الا بغيتو تسدهم كلهم تقدروا تبركوا الى في الخوا تبركوا على او كيتسد كلشي. غنسيليكسيوني هادشي كامل بيان سور ما كيتسيليكسيوناش هذا حيت دايرين فيه القفل بلوتو. دابا هذا ساليت منه انا اللي فيه هادو غادي نماسكي بهاد العوينه باش ما يديرونجيناش. فوالا سيليكسيونيت هادشي كله كليك دغوا بري كومبوزيسيون غنسميوه انيماسيون. اوكي دونك ولات كالك واحد جروب واحد اللي يمكن لي دابا نتحكم فيه كيف ما بغيت نحركو كيف ما بغيت. انا بحال دابا نقدر نسونطريه ونقدر نكبرو شويه بشيفت فوالا الا بغيت بحال هكا. سوبر. ما تنساش بان هادشي راه موديفيابل فوق ما بغينا. منين كنغروبيوه كيولي اون كومبوزيسيون نقدروا نديرو عليها دوبل كليك وكتحل هنايا حدا اختها ونقدروا نبدلوا اي حاجه بغينا. جونغ يوسف ما عجبنيش هاد الخضر بغيتو صفر نردو صفر وإلا رجعت لهنا راه غادي يكون تحول لصفر. شو اي فوالا الفينال ديالنا. Super. Merci à vous. Essayez de faire le TP d'Yelcom, ça l'a et à la prochaine vidéo.